Salam alaikum, معكم ياسين Infinities. Alors la dernière vidéo كنا شفنا la théorie des avantages absolus ديال Adam Smith اللي كيقولنا بلي le pays خاصو يتخصص في la production اللي كينتجها بلو moindre coût par rapport aux autres pays. مي هاد la théorie de Smith خلاتنا نفكروا في واحد la problématique اللي هي supposons بلي عندنا un pays ما عنده حتى شي avantage absolu. Donc واش هاد le pays ما خاصوش يدير la spécialisation في شي domaine et également واش ما كاين حتى شي gain في le fait أنه حتى هو يشارك في les échanges dans le cadre du commerce international. Et justement, جات la théorie des avantages comparatifs de David Ricardo باش تجاوب لينا على هاد la problématique. Donc, Ricardo كيقولنا بلي واخا لو pays ما عنده حتى شي avantage absolu خاصو يتخصص في واحد la production اللي la productivité ديالو فيها est moins faible. غنعطيكم un exemple. Supposons بلي عندي جوج ديال لي كا وانا خصني ضروري نختار وحده من هاد لي دو كا. Supposons في لو بروميير كا كنخسر درهم، في الدوزيام كا كنخسر جوج دراهم. هنا سوا في لو بروميير كا ولا لو دوزيام كا انا خاسر، ولكن انا شخصيا غادي نفضل انني نمشي في لو بروميير كا لحقاش غادي نخسر فيه اونيكمون ان ديرهم. باش نفهمو اكثر لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف غادي نحاولو نعاودو l'exemple اللي كنطرق ليه Ricardo son ouvrage Principe de l'économie politique et de l'impôt, mais bien sûr avec plus d'explications باش نقدروا نفهم. Alors l'exemple ديالو قال لنا فيه supposons que le monde fait uniquement deux pays اللي هما l'Angleterre et le Portugal وكينتجوا uniquement le vin et les draps. ونفترضوا أن كل pays محتاج uniquement une seule unité de vin et une seule unité de drap. يعني le monde محتاج deux unités de drap et deux unités de vin. Alors هنا في l'exemple ديالنا كنشوفوا بلي بالنسبة للو vin le Portugal خاصو 80 ساعة pour produire ديك l'unité اللي خاصها de vin. Alors que l'Angleterre خاصها 120 ساعة pour produire ديك l'unité. Alors نمشي عاوتاني للكوتي ديال لي درا كنلقاو بلي le Portugal خاصو 90 ساعة pour produire l'unité dont il a besoin, mais l'Angleterre خاصها 100 ساعة. Donc, إلا جينا نشوفو انطلاقا من لا تيوري دي زافونتاج ابسولو ديال ادم سميث كنشوفو بلي لونجلتير ما عندها حتى شي افونتاج ابسولو على لو بورتوغال. Parce que le Portugal justement est plus performant في la production des deux produits. Parce que كيحتاج واحد العدد قل باش ينتج l'unité dont il a besoin مقارنة مع لونجلتير. واخا لونجلتير ما عندها حتى شي افونتاج ابسولو كيجي ريكاردو كيقولنا بلي خاصها حتى هي دير لا سبيسياليزاسيون في لا برودكسيون ديال ان بيان من هاد لي دو. ولكن السؤال اللي غادي يطرح راسو هو واش غادي دير لا سبيسياليزاسيون في لا برودكسيون دو فان ولا في لا برودكسيون دي درا. الوغ هنا كيجاوب ريكاردو وكيقولنا بلي لونجلتير خاصها دير لا سبيسياليزاسيون في لا برودكسيون اللي عندها فيها لو مويندر دي زافونتاج مقارنة بيان سور مع لي زوتر بيان، يعني اللي كيكون فيها اقل ضرر. دونك باش نعرف واش لونجلتير خاصها تخصص في لا برودكسيون دي درا ولا في لا برودكسيون دو فان كاين بزاف ديال لي ميثود دو كالكول بيان سور، مي ابسط طريقه هي اللي غادي نشوفوها دابا. الوغ حنا غادي نحسبوا ليكار دو برودكتيفيتي. الوغ بالنسبه للو فان كنديروا 80 ساعه ناقص 120 ساعه كتعطينا ناقص 40 ساعه، وكنديروا بوغ لي درا 90 ساعه ناقص 100 ساعه وكنلقاو ناقص 10 ديال السوايع. الوغ كنشوفوا بلي لونجلتير مقارنه مع لو بورتوغال خاصها 40 ساعه دو بلوس دو طرافاي pour produire une unité de vin وخاصها 10 السوايع de plus de travail pour produire une unité de drap. Et bien sûr غادي نختاروا le bien اللي la production ديالها فيها le moindre des avantages entre les deux biens وغنلقاو بلي في هذا لو كا غادي نختاروا les draps. Alors كنقولوا بلي لونجلتير عندها un avantage comparatif في la production des draps دونك غادي تخصص في هاد لا برودكسيون، و لو بورتوغال بالدور ديالو غادي تخصص في لا برودكسيون دو فان، وغادي نلقاو في الاخر بلي لي دو غادي يكون عندهم ان غان ا ليشونج. باش نشوفوا واش كاين شي غان ا ليشونج غادي نديرو اون كومباريزون ما بين لا سيتوياسيون اوتارسيك و لا سيتوياسيون دو ليبر ايشونج. جوست باش نوضح واحد الحاجه، لوتارسي كتعني لا سيتوياسيون ديال الاكتفاء الذاتي،
يعني لو Portugal و l'Angleterre ما كيكونوش كيديروا دي زيشونج بيناتهم، وكل واحد فيهم كينتج ديك لونيتي ديال لو فان و لونيتي ديال لي درا اللي محتاج ليها. في لا سيتوياسيون d'autarcie لو Portugal كيحتاج 80 ساعة pour produire une seule unité de vin et 90 heures pour produire une unité de vin. يعني لو Portugal كيستهلك 170 ساعة de travail en total. والانجلترا كيحتاج 120 ساعة pour produire une unité de vin و 100 ساعة pour produire une unité de drap. Ce qui fait en total une consommation ديال 220 ساعة ديال le travail. باش قلنا لا سبيسياليزاسيون و لو ليبر ايشونج كنعليو بلي كل دولة في هاد لي دو غادي تنتج دوز يونيتي من لو بيان اللي متخصص فيه. غادي كونسومي اون يونيتي ويدير ليشونج مع لوطخ بيي بديك اليونيتي الاخرى pour avoir l'autre bien. Par exemple, il va échanger une unité de drap contre une unité de vin. Alors, le Portugal va se spécialiser dans la production de le vin. Les كيخصو 80 ساعة pour produire une unité. يعني غادي يخصو 160 ساعة pour produire les deux unités. Ou l'Angleterre, اللي غادي يتخصص في la production ديال les draps كيخصو 100 ساعة pour produire chaque unité. Ce qui fait en total 200 ساعة. في la situation autarcique كنا لقينا بلي لو Portugal consomme 170 ساعة en totalité. alors que هنا كنلقاو بلي إلا قرر يدير libre échange غادي يكونسومي غير 160 ساعة. دونك ديك 10 ديال السوايع هي لو gain à l'échange اللي إلا بغا يستعملها حتى هي في la production ديال لو بيان اللي متخصص فيه غادي تعطيه زائد 0.125 برودوي. وبالنسبة للانجلتير كانت كتكونسومي 220 ساعة alors que دابا ولات كتكونسومي uniquement 200 ساعة. دونك لو غان على ليشونج ديالها هو ديك 20 ساعة دو ترافاي اللي إلا وضفتها حتى هي في لا برودكسيون ديال لو بيان اللي متخصصة فيه غادي تعطيها 0.2 برودوي زايد. الوغ هذا كان ان اكزومبل ديال لانجلتير و لو Portugal. وإلا عممنا هاد لا سبيسياليزاسيون كل بيي غادي يتخصص في الحاجة اللي كيعرف يديرها حسن بلو موندر كو بيان سور. وهكا لو مارشي مونديال غادي يكونوا فيه ديسپونيبل لي بيان بارخص ثمن ممكن. جيسبر نكون قدرت نوصل لا تيوري دي زافونتاج كومباراتيف ديال دافيد ريكاردو. et à la prochaine vidéo ان شاء الله.